السلام عليكم. في الفيديوهات اللي فاتوا شفنا كيفاش نديرو لي بروميير ايتاب ولا لي بروميير ستيب بالنسبه لاي واحد يلا غادي يبدا يتعامل مع سيماتيك ماناجر ستيب سيت. شفنا كيفاش نديرو لانستالاسيون لاكتيفاسيون، شفنا كيفاش نديرو لا كونفيغوراسيون على حساب اشنو باغي نديرو، واش كونفيغوراسيون كلاسيك اللي كيدير اي واحد ولا كونفيغوراسيون باش نعرفو معايا اش كنتعاملو. وشفنا بطبيعه الحال كيفاش نديرو الطابل دي منيمونيك، وشفنا كيفاش نديرو لا سيميلاسيون، وشفنا اول بروغرام ديال ديماراج ديريكت ا ان سول سونس دو روتاسيون. في هذا الفيديو غادي نحاولوا نزيدو شويه في لا بروغراماسيون، وغادي نديرو ديماراج ديريكت ا دو سونس دو روتاسيون، يعني ناخدو عاد البروغرام اللي غادي نتحكموا به في هذا الموتور باش يدور لينا في اتجاهين مختلفين، يا اما الامام يا اما الخلف. ما نطولش عليكم، غادي نمشيو ناخدو اول حاجه الشيما الكتريك ديال الكوموند ديال هاد دو سونس دو روتاسيون. كما كتلاحظوا معايا هنايا على اليسار، هذه هي الشيما دو كوموند. عندنا بوطون اري وعندنا جوج ديال لي بوطون السونس 1 والسونس 2. الا وركنا على السونس 1 كي ام 1 غادي تاكسيتا، هاد الكونتاكتور غادي تاكسيتا ويدور لنا الموتور في هاد السونس دو روتاسيون، السونس رقم واحد مثلا. الا وركنا على السونس 2 والسونس والموتور راه باقي كيدور في السونس الاول، ما غادي دار لينا حتى حاجه. علاش؟ حيت حنا درنا هاد لي كونتاكت اللي هنايا على قبل لا سيكوريتي، حيت حنا ملي كنكونوا خدامين في التريفازي يعني موتور اسانكرون تريفازي، الا ما كنتيش داير هاد لي دو كونتاكت كيقدر هذا يلصق لك يلاقي لك جوج ديال لي فاز ملي تورك على البوطون ديال السونس الثاني، وهذا غادي يقدر يخسر لينا لي كومبوزون ديالنا. دونك هادشي علاش كنديرو هاد لي دو كونتاكت. وبطبيعه الحال نفس الشيء كينطبق على السونس الثاني. الا بغينا ندورو في السونس الثاني خصنا بعدا اول حاجه تنوركو على لاري، نوقفوا الموتور يعني، هذا باش يمكن لنا ديك الساعه نوركو على السونس الثاني، وخا نوركو على السونس الاول ما كيعطينا والو ديك الساعه. هاد الشيما الكتريك اللي كتشوفوا معايا هنا على اليسار درنا ليها لا تراديكسيون الكونتاكت اون لازر. لا تراديكسيون سهله تقريبا، غير هاد الشيما تتشدها وكدير ليها. حنا في هاد الحاله اللي عندنا هنا على اليمين شدينا الشيما الكتريك ودرنا ليها غير روتاسيون يعني، وبدلنا غير هاد لي بوطون. هاد البوطون نورمالمون فيرمي، راه هو هاد الكونتاكت نورمالمون فيرمي في هاد الشريط الوسط. هاد لي دو بوطون سونس 1 و سونس 2 نورمالمون اوفير، دونك حنا خدينا ليهم هاد لي كونتاكت نورمالمون اوفير ما فيهمش الشريط الوسط. وهذا نورمالمون فيرمي راه هو هذا كا ام 2، هذا نون كا ام 1 هو نون كا ام 1. وهاد كا ام 1 كا ام 2 عطيناهم هاد لي سورتي اللي عندنا هنايا كا ام 1 كا ام 2. وبطبيعه الحال هنايا عندنا واحد الطابل دي منيمونيك باش نعرفوا هذوك لي بوطون ديالنا، وباش حتى اي واحد يجي شي واحد مثلا يبغى يقرا البروغرام ما يبانوش ليه غير لي زادريس، غادي يقرا ديك الساعه راه كاينه بوطون اري، راه غادي يعرف بلي راه لاري، ولا السونس 1 راه غادي يعرف بلي راه البوطون هذاك لو ركزتي عليه غيدور لك السونس 1 ولا السونس 2 على حساب هذيك لا سيتياسيون اللي فيها هو. المهم هاد الطابل غادي نعمروه من بعد، خلي ترجعوا ليه. اولا بعدا غادي نمشيو للوجيسيال ديالنا سيماتيك ماناجر اللي هو هذا ستيب سيت. كما كتلاحظوا معايا طلع لينا اول فناتر اللي هي هذه باش كنديروا لا كونفيغوراسيون. الا لاحظتوا معايا راه تقدروا ترجعوا للفيديوهات، جو بونس الفيديو الثاني والثالث هما اللي فيهم لا كونفيغوراسيون. حنا غادي نستعملوا الفيديو الثاني يعني اللي كنا لا كونفيغوراسيون كلاسيك اللي كيقدر يديرها اي واحد باغي يدير غير لا سيميلاسيون فقط. دونك غادي نبقاو دائما نتبعوا غير سويفون. هنا تنختاروا السي بي يو ديالنا. بالنسبه لهاد لي سي بي يو كل واحد عنده لي كاركتيرستيك ديالك، يكفي انك تسيليكسيوني وهنا كيطلع لك لي كاركتيرستيك ديالو. حنايا خدامين غير بلا سيميلاسيون، نقدروا نختاروا اي واحد مثلا. اختاروا شي واحد فيه لي زونطري شي 16 اونطري مثلا. فوالا ناخذ هذا اللي فيه 20 اونطري و 16 سورتي. سي بي يو 314 اي اف ام. نديرو سويفون. هنا غنختاروا او بي 1 واللونغاج لادر اللي هو الكونت هنايا في اللوجيسيال ديالنا، وغادي نديرو سويفون ونعطيو السميه ديماراج ديريكت ا دو سونس دو روتاسيون. فوالا السميه درنا هنايا. غنديرو كري، وهنا البروجي ديالنا راه ساهل كيتكريا. وهنايا طلعت لينا هاد لاباج. ملي تكريا لينا البروجي ديالنا غادي نكليكيو دو فوا على هاد البلوك او بي 1 بلوك دورغانيزاسيون. هذا هو فين كنكتبوا حنايا البروغرام ديالنا. كطلع لينا هاد لا فينيتر فين كندخلوا البروغرام اللي سميتها كونت ليست لوغ على هي هادي.
هنا كما كتلاحظوا معايا هنا عندنا البيبليوتيك ديالنا، وهنا عندنا هذوك لي كونتاكت اللي غادي نخدموا بهم. دونك غادي نخدموا غير بهاد نورمالمون اوفير، نورمالمون فيرمي، و لا بوبين ديالنا، وبهاد لي لين. هاد لي لين نقدروا نخدموا بهم، نقدروا ما نخدموش بهم في هاد ليكزارسيس ديال اليوم. اول حاجه غادي نبداو بها هي اننا غادي نتبعوا غير هاد الشيما اللي صايبنا هنايا ديال ديماراج ديريكت ا دو سونس دو روتاسيون. دونك عندنا نورمالمون فيرمي واحد جوج ثلاثة، وعندنا هنايا جوج ديال لي كونتاكت نورمالمون اوفير اون باراليل، وعاد دابا جوج اخرين اون باراليل، وعندنا هاد لي دو سورسي. دونك غادي نرسمو هاد الشيما. غنمشيو هنا للكونت، عندنا اول حاجه هو نورمالمون فيرمي اللي هو هذا، اون سيري معاه ديال السونس الاول، اون سيري معاه واحد اخر نورمالمون فيرمي ولا بوبين. وبطبيعه الحال باش كنديرو باراليل كنمشيو كنسيليكسيوني البلاصه اللي بغا نديرو فيها اون باراليل، وتنديرو هاد اوفغيغ برونش ولا اف 8. نقدروا نماركو لا اف 8، ها هي وركت لا اف 8 خرجت لي هنايا. ونديرو هاد الكونتاكت، وهنايا عندنا فيرمي لا برونش، نقدر نوركو على اف 9 وغادي تطلع. دونك هاد الشيما اللي صايبت انا دابا هي هاد لا بارتي الاولى. غادي نصايب بارتي الثانيه. دونك الا بغيت نصايب بارتي الثانيه خصني نمشي عاوتاني لهاد البلاصه نسيليكسيونيها ونورك على اف 8 وندير اوفرير اون برونش. دونك كما قلت لكم غنمشي هنايا نورك هنايا على اوفرير اون برونش، وندير واحد الكونتاكت نورمالمون اوفير مع واحد اخر نورمالمون فيرمي اللي هو هذا نون كا ام 1، ومع سورسي بطبيعه الحال. وهنا كما قلنا عندنا المانتيان كا ام 2. غنمشي هنايا غادي نسيليكسيوني هاد لا بارتي هنايا وندير اوفرير برونش، ندير كونتاكت نورمالمون اوفير ونسد لا برونش ديالي. كما كتلاحظوا معايا هاد الشيما هي هاد الشيما اللي صايبنا حنايا في سميتو في هاد ليماج اللي عندنا. بقى لينا دابا غير نديرو لي زادريس. كيف ما قلت لكم في الفيديوهات اللي فاتوا، هنايا في الكونستريكتور ديال هاد اللوجيسيال ولا ديال سيمنس اصلا عطانا واحد فرض علينا واحد الاشياء. قال لك اسيدي ملي تكون خدام بلي زونطري ولي سورتي اللي عندك في السي بي يو اللي عاطيها لك انا، خصك تخدم بواحد لي زادريس بيان ديتيرمينا. غنمشيو ليهم، غادي نديرو هاد ستاسيون سيماتيك، غنديرو ماتيريال دوبل كليك، طلع لينا هاد لا فينيتر. وهنايا هادي هي السي بي يو اللي اختارينا. فوالا السي بي يو 314 هنايا لتحت، وعاطيك فيها هادوك لي زونطري ولي سورتي اللي كنا شفناهم في الكونفيغوراسيون في الاول. قال لك اسيدي الا كنتي تخدم بلي زونطري اللي كاينين في سميتو في السي بي يو ديالنا، خصك تبدا من 114. يعني غادي دير لونطري الاولى غتكتب ليها او 124 عفوا بوين زيرو، غتبقى غادي حتى لهاديك 135 على حساب شحال عندك من اونطري. دونك حنا غادي نخدمو كونفيغوراسيون بار ديفو، يعني حتى هاد لي زونطري اللي عندنا نقدروا نبدلو فيهم، يعني تقدر تبدا من الزيرو، ولكن حنا غادي نخدمو بار ديفو من 124 ونتمو طالعين. دونك هذا باش شاف شي واحد علاش بديت زعما من 124 يعرف علاش. دونك الكونستريكتور عطيك في اللوجيسيال قال لك ملي تكون خدام في السي بي يو وبغيتي دير واحد لونطري بدا من او 124.0 وبقى غادي. نفس الشيء في لي سورسي قال لك غتبدا ب ا 124 حتى ل 124 او 124.7 وبقى غادي بحال هكا حتى ل او 129.7. غادي نمشيو لهذيك ليماج الاولى باش نحطوا النقاط على الحروف، وغادي نعطيو واحد لي زادريس هنايا. لاري غادي نعطيوها لادريس الاولى او 124.0، والبوطون الثانيه سونس 1 غادي نعطيوها او 124.1، والبوطون الثالث ديال السونس 2 غادي نعطيوها او 124.2. نفس الشيء بالنسبه لي سورتي، اما غادي نعطيهم لي زادريس كما قلنا هنايا في لي سورتي تا هو فارض علينا نبداو من 124. ونقدروا نبداو من 125 26 27 اللي بغينا، يعني ما عندكش حق انك تبدا ب 0 طونك انت خدام غير بلي زادريس اللي كتعطيهم لك السي بي يو ديالك. دونك غادي نديرو هنايا السورتي ديالنا الاولى ا 124 عفوا ا 124.0. الا شفتوا في الفيديوهات اللي فاتوا راه تعرفوا ديك ا منين جات و او منين جات، حيت قلنا اونطري بالالمانيه كتعني انسغانغ وقيلا،
و السورتي بالالماني كتعني اوسغانغ كتبدا ب ا. دونك هنايا لادريس الثانيه نعطيوها 124.1. دابا درنا حنايا هاد عطيناهم لي زادريس، بقى لنا غير نمشيو نديرو في لاطابل دي مونيمونيك. غادي نمشيو فين حطينا هنايا البروغرام ديالنا. هنا عطيناها اري لادريس الاولى قلنا لها هي 124.124 عفوا بوان زيرو. مارش سونس 1 عطيناها 124.1. لا هنا ما كايناش بوان. اوكي هنا راه كان شي خطا راه كيعطيها لك. وبالنسبه للسونس 2 عطيناها 124.2. وبطبيعه الحال هنا بالنسبه لي سورتي كام 1 عطيناها 124.0 والاخرى 124.1. هنايا بطبيعه الحال غتكون عندنا نفس لادريس اللي كاينه هنا في السورتي هي اللي في مانتيان، وحتى هذه نفس لادريس ديالها خصها تكون هي المانتيان ديالها. وبطبيعه الحال كما قلنا حنايا خصها تكون عندنا هاد السورتي اللي عندنا هي النو اللي كتكون هنايا، وهاد السورتي اللي عندنا هنايا كونترول سي كونترول في هنايا. بقى لنا دابا نديرو لا طابل دي مونيك كما قلت لكم. غنمشيو هنايا لهاد المستطيل ونديرو دوبل كليك غيطلع لنا هاد الجدول. هنايا غادي ندخلو الاسامي ديال لي زادريس اللي عطينا. هنا عطينا كام 1، هنا عطينا كام 2، لونطري الاولى عطيناها اري، لونطري الثانيه عطيناها سونس 1، و لونطري الثالثه عطيناها سونس 2. هنا كيتكتب لينا بول يعني يعني عندك لونطري ولا السورتي توتوريال خدامه يا اما تعطيها يا اما 0. هنا غنديرو اوكي. وكما كتلاحظوا معايا هنايا راه تكتبوا لينا الاسامي فوق من لي كونتاكت اللي عندنا. هنا الكومونتير نقدروا نديرو السميه ديماراج دو سونس دو روتاسيون. فوالا باش اي واحد يجي يقرا راه غادي يعرف اشنو كيعني هذا البروغرام. كنظن انني طولت بزاف. دابا غادي نمشيو نديرو غير لا سيميلاسيون. كما قلنا غادي نرجعو لا فناتر الاولى اللي سميتها سيماتيك ماناجر. غادي نمشيو لهاد ليكون اللي هنا اكتيفي لا سيميلاسيون غنكليكيو عليها. غادي يطلع لينا هاد لا فناتر اللي سميتها اس 7 بي ال سي سيم. وهنايا خصنا نمشيو نجبدو لي طابل ديال لي زونطري ولي سورتي عندنا باش يبان لينا لا سيميلاسيون كيفاش خدامه. كما قلت لكم في الفيديوهات اللي فاتوا باللي هنايا كيعطينا او بي و ا بي. هنا تقدروا تهد بي ما تسديوهاش عليها، يعني عندكم الغرض غير ب او و ا. حنا خدامين بار ديفو لي زادريساج بار ديفو، داكشي اللي عاطي لنا كونستركتور. دونك هنا غادي نمشيو في هاد زيرو نديرو 124 بحال هذيك اللي كاينه هنايا في لي زونطري، وحنا حتى في الا غنديرو ليها 124. باش نديرو لا سيميلاسيون غادي نرجعو لهاديك سميتو الباج الاولى، وغادي نهبطو البلوك فين كاين هاد الاو بي 1 وغنديرو شارجي لو بلوك دورغانيزاسيون. غادي نديرو وي، وغادي نمشيو لهنا الكونت ليست لوغ هاد لا فينيتر غادي نديرو شارجي ونديرو وي وغنديرو فيزواليزي لو بروغرام. هنا غادي نختارو مود ران. كما كتلاحظوا معايا هنا راه ولات عندنا واحد لا سورس يعني ولا سو طونسيون، كاين باساج دو كورون هنايا، وبطبيعه الحال راه محبوس عند لي زانتيريبتور كيتسنانا حتى نعطيوه لوردر دو مارش. قلنا السونس الاول لادريس ديالو هي 124 واحد اللي هو هذا. دونك من نعطيو واحد هنا راه طلع لينا بطبيعه الحال كام 1 شعلات لينا اللي هي لادريس ديالها 24.0. واخا دابا نديرو السونس الثاني للادريس ديالو هي هذه، ما غادي يعطينا والو في هاد الكونتاكت كام 2 حيت هاد كام 1 حابس عليه. دابا الا بغينا ندورو في السونس الثاني خصنا نديرو لاري، يعني هاد لادريس 124.0 غنوركو عليها. قطعنا هنا على الموتور وعندنا دابا الحق ناكسيونيو هاد البوطون اس 2، وبطبيعه الحال هي غتاكسيوني لنا كام 2.
كنعتذر على هاد التطوال في هاد الفيديو، ولكن انا كنفضل ان الواحد الا شاف شي بروغرام ولا شي حاجه انه يفهمه خيار ليه من غير يشوفوا فيديو فيه 5 دقائق ولا 3 دقائق ويصدق ما فاهم والو ودير غير كوبي كولي. السلام عليكم ورحمة الله.